انا مزاوك ما تلاقمش، لا الرحمه، انا مزاوك الله يحفظك. والله شوف، الا ماشي معايا الويل اليوم اجي تفرق ليا. دابا خو نجيب لك 10000 درهم، قول لي فين. وانت واخا تجيب لي، شوف، واخا تجيب لي 30000 درهم ما غنشدهاش منك. اجاتك اخويا 30000 درهم ماشي، الله يرحم الوالدين اخويا، جدانا شي حبس ولا جدانا شي حاجه. وراك غادي تشيل الحبس اصاحبي. الله يحفظك اخويا، صافي، اللي طلب شي اخويا انا نطيرك. السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ بخير عليكم؟ اموركم مزيانه؟ الصحة هي هذيك؟ نتمنى من الله يكون كلشي على خير وبخير. المهم الاخوان، انا جبت هذاك خاينا اللي تضحك على هذيك البنت اللي كاري عندهم. المهم الاخوان، خليكم معايا، الا جاوب نتوما راه عارفين شنو يوقع، خصو غير يجاوب. جبت جميع المعلومات عليه، جبت كلشي اللي غادي يطيحوا لنا. المهم الاخوان، خليكم معايا، خصو غير يجاوب. لي ها هو جي صوني. ماشي، نديرو كوم تليفون تيصوني. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا، هاني مزيان؟ الحمد لله، انت كي داير؟ مزيان؟ امورك بخير عليها؟ الصحة هي هذيك؟ بخير اخويا، الله يحفظك. أمال الدار مزيانين؟ والله لا بخير، الحمد لله. واش تعاود؟ والله الحمد لله اخويا، الله يحفظك. شكون معايا؟ ما عرفتينيش؟ لا والو اخويا، نمره غريبة. ويومين واش نصوني لك اصاحبي والتليفون قطع فيك، والو. بس انا راه خلعتيني. هاني اخويا، ما عرفتك شكون معايا انت. انت واش عارفني؟ واش تعرفني مزيان؟ المهم اخي حميد، كي داير موين الدار؟ واحد الوالدة واحد الوالد. حتى من السميدي لا عارف اخويا، حميد حميد. واش انا عارفك انا مزيان اصاحبي، تقول لي حميد حميد تما هذا نعرفوك. انا اخويا كاع ما كنعرفك. ويل واحد الاجواء في البليده كي دايرة؟ والله لا بخير اخويا، الحمد لله بزاف. كاين شي ربيع ولا والو؟ كلشي موجود اخويا، والله الا كلشي موجود. واحد الخرفان شبعانين ما شبعانيش؟ شكون معايا اخويا؟ اش كتدخل معايا في هذا الموضوع هذا بعيد عليك؟ ها؟ اش كتدخل معايا في مواضيع بعيدة عليك؟ الو. انا كنسمعك. الو. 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 انا كنسمعك. تتسمعني؟ اخويا. واش كتقول اخي حميد؟ هاني المهم الدار مزيانين؟ والله الا بخير اخويا، ما عرفتش الاسم ديالك. ها؟ شنو الاسم ديالك؟ انا عبدو بوغطاط، قريتي معايا اصاحبي. ما كنعرفش اخويا بوغطاط انا. عبدو بوغطاط اصاحبي، ما قريتيش معايا؟ لا والو اخويا. ما بغيتش غنسولك السي حميد. مرحبا اخويا. نسولك انا وحط طفله ونقطع على بغيتي نقطع هذيك الساعة. مرحبا اخويا بوغطاط. الله يحفظك خويا حميد. تعرفها؟ الله يودي. شتي؟ اخويا ما كتجيني والو، كاري عندها وصافي. المهم ما كاين ما خبي لك اللي غنطولو نقصرو اصاحبي. هاد البنت هادي راه استنجدات بيا، فهمتيني؟ شنو اخويا؟ استنجدات بيا، طلبتني وعندها مشكل كبير ومعاك السي حميد. معايا انا؟ اييه. انا اخويا ما عنديش شي مشكل معاها، انا السيدة كنصوني لها 3 ايام قبل طافي النمر ديالها. المهم راه حامله. اش كتقول اصاحبي؟ تنهضر معاك، حامله وليدي. واش مني؟ منك السي حميد. دابا واش شنو انت؟ وانا اخويا فوقاش ما تلاقيتش، انا راه انت عارف وكادري واش اصاحبي، انا جداني داكشي. اسمع لي يا صاحبي، انا باغي ندير معاك زوين جاية وهي باغي ندير معاها زوين. الا كنتي تقد بهاد الغسله ديالك تبارك الله، ما كنتيش تقد بها غنقول لها شنو كاين، وهذيك الساعة منك للمخزن اصاحبي انت وياه. انا المهم انا حدا طلبتني قالت لي هضر معاه، انا تدخلت. ودابا انا ملي كنصوني انا ما التليفون ديالها طايح، واش بدلت النمرة ديالها؟ دابا صاحبي قول لي شنو نقول ليها والسلام. انا صيفطتني انا جيت نقول لك شنو كاين. اخويا ولا تدبر على راسها، انا اخويا ما عمري تلاقيش بها انايا اصلا. السلام السلام. صافي غنفضوها. صافي نفض اخويا، انا ما عنديش علاقة بها. انا المهم انا تلاقيت معايا في الشانطي كدا، انت اخو باين ما صاوبتش كبر واجب. قالت لي راه قالت لي المشكل دابا المشكل اللي عندك، قالت لي هو انك مجوج اصاحبي. غنتزوج اخويا، عندي وليدات، انا دير معايا زوين، الله يرحم الوالدين. انا ما سوق، شوف، انا ما سوقيش منك لا صحيبي. انا الزوين مني هو صونيت لك الا بغيتي تسرع اخي حميد. اش نصلح اخويا؟ بوغطاطا، قول لي دابا دير وليدات اصاحبي. اسمع. كندير. واسمع لي، قلت لك الا بغيتي تسرع خصك تبدل النمر. اخويا والله ما عرفتش اخويا، ضاقت بيا الدنيا دابا اخويا. واسمع لي. انا دابا شوف. الله يرحم الوالدين. واش غندير معاك زوين؟ انا ندخل في مشاكل صاحبي منك ليه؟ انا زوين مني راه صونيت لك. واسمع لي شنقول لك دابا مزيان وطلق معايا ودنيك يا ولد الحرام. انا انا نجيب لك من الاخر، لا نطولوا نقصروا، البنت ما حامله ما والو. اللي كاين هو اللي نقول لك دابا، هذاك الشيء اللي طاري بينك وبينها انا عارف، عندي تصاور انت وياه ما لابسين والو، باش عرفت. اسمع لي. بيناتنا والو انا وياك. اسمع لي يا قريتي، شوف اخبارك واحد الحاجه، انا عندي تصاور ما لابس انت وياه والو، هي راه ما حامله ما والو. باش نجيب لك من الاخر، التصاور اللي عندي بامكاني نبيعهم اما لامها اما لامك اما لباك اما لمرتك اما لنسابك، اختار لي من ما بغيتي ما بغيتي. كيفاش دابا الشيخ؟ دابا انت كتهددني دابا انت، كيفاش زعما؟ شكون انت بصفتك؟ شكون انت؟ انا بوغطاط، راه قلت لك بوغطاط. وما عندكش حق تدخل بيني وبين انا ومارشي، خليني بيناتنا انا ومارشي وبيناتنا انا وراجع تمام، اش عندك؟ وهذا بو انت كتقفقف وعاوني اخويا وكذا، هذاك فهمتي. انت اخويا كتقول لي حامله اخويا، انت دخلك بيناتنا؟ دخلت معاك الوقت ياك، دخل معاك الصهد. اخويا راه ماشي سوقك اخويا، هادشي بيني وبين راسي. ودابا نجيب لك من الاخر، دابا شنو بغيتي؟ يمشيو لباك ولا لامك ولا نسابك ولا لمها، اللي عجبك، اقرب طريق نشدوها، حنا ما عندناش مشكل. الله يرحم الوالدين اخويا بوغطاط، دير معايا زوين، الله يرحم لك الوالدين. عرفتي التصاورات اللي عندي؟ الله يحفظك. عرفتي بشحال نبيعهم؟ عرفتي بشحال نبيعهم؟ انا ما كنبغيش اخويا نصور، انت عارف عندي وليدات، عندي اخويا المراة مواني الدار، المراة عندي شوية صعيبة. دابا اسمع ليا. اخويا. بغيتي ما يوقع والو من هادشي. اخويا. غتعطيني 10000 درهم، تبارك الله، ما تعطينيش 10000 درهم الشوهه point com. ما عنديش اخويا، والله ما عندي اخويا بوغطاط. وعندك ما تعطي لهاديك البنت وجالس تستغل فيها وجالس تدبر عليها وداير فيها ما بغيتي وباقي صغير على من زوينة خارج عليها يا ولد الحرام. اخويا راه انت عارف اخويا الشيطان. والشيطان، وانا نوريك الشيطان كي داير دابا. دابا شنو بالك؟ الله يرحم الوالدين اخويا، دير معايا زوين، اشكر لي على ولادي ومستقبلي، الله يحفظك. شنو هو؟ اشكر لي على ولادي ومستقبلي اخويا، تشتي العائلة ديالي. دابا اخبارك كتصاور عندي بامكاني نصيفطك للحبس، الا مشيت لا وحشهم ومشات ديكلارات بك، راه انت اللي ملاوحهم ماشي انا. الله يرحم الوالدين اخويا، جدانا شي حبس ولا جدانا شي حاجة. وانا كان غادي تمشي للحبس اصاحبي. الله يحفظك اخويا، صافي اللي طلبتي اخويا انا نطير. شنو هو؟ اللي طلبتي نطير اخويا. ودابا قول لي نسولك واحد السؤال، مركتي ما مركتيش؟ زعما مجوج اصاحبي وكتلعب على هذيك البنت، محشومه شرك. اخويا درت غلط كبير، والله درت غلط كبير اخويا. مازال تشوف كبار من هذاك اللي غادي اليوم ادوز معايا الاخر اكفس ليلة في حياتك هي اللي غادي تشوف معايا اليوم. دابا دير معايا زوين، الله يحفظك، الله يحفظك. 10000 درهم. نبقى شوية اخويا، انت عارف مع المصروف. شوف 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 شوف، انت قلت لك قبيلة 10000 درهم ياك، دابا زيد عليها 40000. لا اخويا. ما حدك انت كتشطر معايا وانت كتزيد تزيد انا نعطي خويا 10000 درهم، صافي اخويا جات. دابا هضرتي مزيان. صافي جاتك اخويا 10000 درهم. وال 2000 درهم؟ اخويا انت صبر عليا شوية، الله يحفظك. اسمع لي دابا نقول لك شنو كاين. دابا انا بقيت باغي الفلوس لا والو. اخويا. دابا انا وليت باغي ندير لك الشوهه. لا اخويا انا متزوج، دخلني شي شوية، الله يرحم الوالدين. هي اللي ما عند هي لما دوزتكش من فوق العافية ما تسماش انا عبد الوهاب. انا انا محمد. اخويا انا كان بكيتيني اصاحبي، انا متزوج، الله يحفظك. شنو هو؟ بكيتيني اخويا. بكيتك دابا بلاتي نديرو انت بكيتي، وهذيك البنت مسكينه شنو ذنبها اصاحبي اللي كتضحك تضحك عليها؟ اخويا راه بخاطر اخويا، راه كانت كتبغيني، كنقول راني مجوج بعدي مني، كتقول لي لا انا عشقتك وانت كنبغيك. صافي اخويا انت ما تغرمش بيا. دابا ندمت اخويا، والله ندمت. ندمتي؟ فوقاش ندمتي؟ يلا ندمت دابا. يلا ندمتي دابا. ايوا اخويا. والله تا وجه قاصح بالله. دير معايا زوين، الله يحفظك اخويا. وقالت لك شنو؟ شوف تصاور دابا، عرفتي لمن غيمشيو؟ اخويا. غنصيفطهم دابا لاله رحمه. انا مزاوك، كان ما تقولش لاله رحمه، انا مزاوك والله يحفظك. والله شوف الا مشي معايا الويل اليوم اجي تفر عليا. دابا خويا نجيب لك 10000 درهم، قول لي فين. وانت واخا تجيب لي، شوف واخا تجيب لي 30000 درهم. ما غنشدهاش منك. اجاتك اخويا 30000 درهم ماشي. والله الا غادي ندير لك الشوشه، ما بقيتش باغي انا لا فلوس لا والو. انا نوريك الضحك على بنات الناس، محشومه شركة صاحبي. شنو درب هذاك العصفور دابا؟ قول لي. درت لك؟ ها؟ واش درت لك اخويا؟ فاش عذبني هاد العذاب؟ واش دارت لك هذيك البنت اصاحبي اللي جالسة تستغل فيها بحال هكا؟ لقيتها ما عندها لا با لا ما مسكين، لا با لا والو، بقيتي تلعب بها بحال هكا، لقيتها هي وما داير فيها ما بغيتي، لقيتي الطريق مسرحه. دابا اخويا تا خوك مجوج صافي، والله ما بقاش اخويا ندير داك الشيء. وانا محنك، شوف انا محنك، غتشوف معايا الاخر. انا بزاف اخويا، الله يرحم الوالدين، ندير على وجه الوليدات ديالي. شنو هو؟ ندير على وجه الوليدات ديالي. دابا بلاش بلاش بلاش، دابا مثلا طاح جوج صبناه، لقيتيني انا مع بنتك بحالك في هاد ال situation، شنو غدير؟ ما نرحمكش اخويا. ها اذا اوجد راسك يا وليدي، العافية جات تسناك. تهلا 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 صاحبي، الشواب تتسناك. الله يحفظك اخويا، الله يرحمه. الو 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 الو، جاوبني الو. ويلي امي مشي اش درت، ويلي ويلي اش درت ويلي. الا ما محنجكش ما تسماش انا وليدي عبدو. الو خويا كتسمعني؟ الله يحفظك خويا. الو بغطاط بغطاط، لا اش درت امي، مشي اش درت، ولادي تشتو ليا ولادي. شوف اخويا. سامع على الحبس كي داير. انا مزاوق اخويا. ما هادشي لا وليدي. انا مزاوق فين. الا ما محنجكش ما تسماش انا عبدو، محشوماش عليك اصاحبي. الله يرحم الوالدين. ديتي لي الشاي يا خويا، طلعت معايا السخانه اخويا. مازال تشوف وليدي السخانه كي دايرة وليدي. دابا بلاش هذيك البنت اللي دابا عاد خليها ضايعة، شنو ذنبها؟ دابا جاتني شي واحد عشان شي دمدومه ياخذ عاوتاني. والله يا طالب، شوف والله ما كاين شي دمدومه قدك، لا من دمدم امك ما تسماش انا عبدو. شوف غنجيب لك من الاخر دابا، اللي غادي نطولو غادي نقصر على هاد الهضرة اللي قلتي. شوف هذيك البنت انا نعطيك، ها شوف انا نعطيك شحال؟ 48 ساعة، 48 ساعه، اقسم بالله. شنو هي اقسم بالله؟ اقسم بالله ملي نصوني لها وما تقولش جبتي لها 5 ديال الملايين. شحال؟ 5 ديال الملايين. من نجيبها انا اخويا 5 الملايين؟ موت سرق عاد براسك، الا ما ديتيهاش ليه عول على الشوه. يلا من الاخر. اخويا 5 الملايين وانا دبر روحك. شوف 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 شوف، اسمع لي، عندو 48 ساعه، نبدا نحسب لك من هاد الساعة هادي، وغتضرب 48 ساعه، صوني ليها وتقول لي راه ما عطانيش، راه قلت لك دابا قسمت لك بفمي بالله انت غادي ندير لامك الشوه. يلا عرفت غندير؟ تصاورك اللي يبانو، تصاورها هي غادي نغطيهم، انت اللي غنبينك زبط. يا خويا. وهادشي كامل اللي عندي غنمشي لداركم الا ما مشيتيش درتي هادشي اللي قلت لك. صافي اخويا، انا شوف زيدنا شويه، انا مزاوق. قلت لك 48 ساعة نوري امك. الله يحفظك اخويا. كيفاش دمدومه مسكينه دابا بالرجوله. دابا انت قلتي بفمك، قلتي هي كون كنتي مع بنتي راه ما نرحمكش، حتى انا ما غاديش نرحمك. اخويا راه انا مزاوق، والله غيرتيني دابا اخويا، مابقاش. مازال شفت هي، شوف عاد تعطيها هذيك 5 ديال الملايين وعاد منا السماحة وبزاف ديال الحوايج، ومن هنا تما نقدر نغير رايي ونقول لك تزوج بها. عادي شوف. انا مزوج. الشي الا مشيتي تعطلتي غتجيبها في راسك، كل ما تعطلتي كل ما تشوف معايا الويل. لا اخويا، خرجتي عليا، خرجتي على ولادي. مازال ما خرج، شوف مازال ما خرجت لك، الحمد لله بخيرك وبخمير قاعد بهادشي اللي نقول لك. شي انا سولت وعرفتك عندك، الحمد لله خير والبركة. اخويا عندك سيبه كدا عايشه مع انا شوف انا عارفك، شوف شوف انا عارفك عندك مشاريع في المدينه، تجي كتدبر على راسك، عارفك تجي تبيع لك سيبه في المدينه، في السواق، في الروينه، ولا هذاك الشيء كامل عارفه. انا عارف القصة ديالك كيفاش تعرفتي على هاد خيجي وكيفاش جيتي كريتي عندهم، عارف كلشي. انا ماشي جيت وتنهضر معاك. دابا اخويا كنتي تسكننا بغداد اخويا. مازال شوف، تشوف الغدايد اللي فيه الشي اللي لو وقفتي قدامي راه ندوز على امك من اللودن حتى اللودن. صافي اخويا، انا اسمح لنا، الله يحفظك. ما نسمع، شوف ما نسمح لك انت. علاش؟ حيت انت ماشي ولد الناس اصاحبي، كنتي ولد الناس والله تشوف معايا احسن نهار في حياتك، ملي انت ولد الحرام تشوف معايا اكفس نهار في حياتك. صافي اخويا، دابا نسالي هذا الموضوع هذا، صافي انا قاعد في داك الشيء اللي طلبتي مني. دابا قاد به، متاكد 100%؟ صافي اخويا، كون هاني. ولا ما درتيش به؟ صافي اخويا، ديك الساعة ديال عرفتي شوف، عرفتي علاش قلت لك هذا المبلغ هذا وداير معاك هادشي كامل؟ حيت هذيك البنت ما خصهاش تضحك. صافي اخويا. انت قلتي فمك، دابا انت قلتي فمك خاصها شي دمدومه هو اللي ياخذها، ياك؟ شي دمدوم يكون ما كيعرف نور هاي يجي يتزوج بها. ياك ولد الحرام، انا ما نكذبش عليك، شوكيتيني انت. انا اكفس حاله جاتني هي انت، هي الشيء هذا. وفي خبارك واحد الحاجه، هاد appel اللي درت معاك مسجل صوت وصوره. اش كتقول اصاحبي؟ تنهضر معاك اقسم بالله تمصوره الصوت وصوره. شو ما عليك اخويا، انت ماشي راجل، انت شمات، انت ماشي راجل. انت ماشي شماتة، ربي ياخذ فيك الحق. انا شمات دابا، انا شمات ياك؟ غتخليني شي من ولادي واللي في جيبك ديرو. سير، انا ماشي هو داك الشخص. ولا تقتلتيني بالضحك. شوف، قلت لك مسجل صوت وصوره عندي، قلت لك كاع الدلائل كتبتو بانك انت هو مول الشيء. وعرفتي شنو دابا؟ هادشي اللي عندي لامها صوت وصوره، والله يمك تا غادي نغرقك. عندي لهم، اسمعني اسمع. انا ما غادي تصور مني والو، غادي تصور هي اللي غادي دير المشاكل راسها، اما انا مجوج. اسمع لي، اسمع اسمع اسمع، هادشي اللي عندي صوت وصوره كتهضر في فمك، وعندي ها انت عندي سميتو، عندي ال appel قلت لك مسجله بسميتك وكل شيء. وعاد زيد هذوك الدلائل كاملين غنمشيو للمحكمه، غنصيفط امك قلت لك transfert جنائيات. هو نوريك دابا شنو بالك، طلع الروسيطه وانا هادشي ندي لما. اخويا صافي، انا غير 48 ساعة. ها؟ صافي، انا 48 ساعة. علاش سبيتيني؟ انت اخوك شدد فيا كدا، مالك اخويا؟ مازال ماشي والو، قلت لك لو وقفتي قدامي انا نتلاقى مع امك ماشي غنهدك. صافي اخويا، كنتلاقى. دابا شنو بالك؟ صافي اخويا، انا نجيب لها فلوس ديال اللي طلبتي مني جا ديال. فوكاش دير؟ صافي، تعطيتيني المهلة ديال 48 ساعة. انا بغيتك تجيبها قبل ما كرهتش. كندير اخويا، تكون كان شي مبلغ، كون جا شي مليون جنيه نجيبها لك في ساعة، ما خمسة اخويا. اما عندك ما تجيب لي انا، ما تجيبش لي انا، ما عطيهاش لي انا. شوف انا نساني، انا شي حد يقطع نساني تا غنسول. جبتي لي هذيك البركة تبارك الله، ما جبتيهاش لي راه تشوف معايا الويل. انا الساعة اللي غنصوني لها نقول لها السلام عليكم، كي دايرة اختي فلانه طن طن، تقول لي طن طن راه جاب لي خونا الامانة، نقول الله يسهلك بنت الناس ونقطع، ما كنعرفك ما كنعرفك، ما جبتيش لي راه تشوف معايا الاخر. ولكن الا جبت الامانة كاع ما تصور وصل ما هو داكشي. واقسم بالله مشيتي جبتي هذيك الامانة، ما كتعرفني ما كنعرفك ما كنعرفها ما كتعرفني مزيانه. وفي نفس الوقت ها اسمع اسمع اسمع، وباقي واحد الحاجة نسيت ما كنتش نقولها. انا فاش غنقطع وجبتي لي هذيك الامانة ما تعاودش تدور بهذيك الدار ولا تعاود تدور بهذيك البنت، راه تبقى مراقب. مشيتي درتيها ولا تشوف الاخر. صافي يكون هاني اخويا. شنو بالك؟ صافي اخويا، اللي درتي هي اللي كاين. ها؟ اللي درتي هي اللي كاين. متاكد؟ صافي اخويا. راه ما نعاودش نهضر معاك. الا مشيت حتى سولت جا وقالت لي طن طن انا ما كاين والو، عول على الشوه. صافي اخويا بغداد. الله يغطغط لك. سير اصاحبي بلا ما نصفك، سير بعاد مني، يلا سير دبر على راسك. المهم دابا انا عطيتك المولى، انا نبدا نحسب من دابا. هاي دابا 3. اخويا. 3 ديال غدا لا 3 ديال بعدو غنصوني لها. صافي باش غدا السوق اخويا، عندي شي خريفات نبيعهم، يا ربي نجيب مع جيب لي 5 ملايين. بيع خربي، بيع راسك، دبر روحك، حياتك هذيك اصاحبي. صافي اخويا واخا. يلا تهلا في راسك. صافي اخويا، الله يحفظك. الله الله، الحمد لله، الله يقدر لنا فعل الخير. المهم الاخوان كمشوا معايا خونا هذا ضحكني في نفس الوقت. المهم هذا ولد الحرام من الاخر، انا درت هذاك التدخل من اللي قال لي كذا ما كذا، اقسم بالله الاخوان كنت باغي نقولها بحال منا. ها هي ربي جاب لها واحد الرزيق، الا كانت مريقله تصرف به، كانت حماره راه تخرج على راسها به. المهم الاخوان انا اقسم بالله بغيت يدي تقطعوا لي الا شديت شي ريال من هنا. ها انتم الاخوان اقسم بالله ما شديت شي ريال من هذيك الفلوس. السلام عليكم. حيت بعض الاخوان نقول لك غادي تصوني ليها وغادي تقول لها دبري ليا، واقسم بالله تنصوني لها نسولها، قالت لي شنو كاين شنو كاين. لا بغيتو نقول لك ندير لها فيديو هذيك ديال نسولها ندير فيديو. ما بغيتوش ردوا عليا في كومونتيرات. شنو بان لكم الاخوان في كومونتيرات؟ يبينوا لي. الا قلتوا لي دير فيديو اكد لينا فيه انك صونيتي لها وسولتي، غندير. ما بغيتوش، ما عندي ما ندير يا الاخوان. السلام عليكم.